السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أثار الفيلم التونسي القصير دبوس الغول الذي أنتج عام 2021 جدلا واسعا في تونس بعد إعادة تداوله مؤخرا على منصات التواصل الاجتماعي. يعود سبب الجدل إلى مشهد يجسد حوارا تخيليا بين آدم وحواء والله بأسلوب ساخر اعتبره البعض مساسا بالمقدسات الدينية، بينما رآه آخرون نقدا اجتماعيا مشروعا. الفيلم من إخراج فارس نعناع وبطولة محمد مراد وياسمين الدماسي، مقتبس من أعمال الأديب التونسي الراحل علي الدعاجي، ويستخدم قصة آدم وحواء كأداة رمزية لتسليط الضوء على قضايا اجتماعية معاصرة في تونس مثل السلطة والمساواة. المشهد المثير للجدل يظهر محاكمة آدم وحواء بعد خروجهما من الجنة في سياق ساخر يهدف إلى نقد الواقع الاجتماعي. وقد اعتذر الممثل محمد مراد الذي جسد دور آدم لكل من شعر بالإساءة من المشهد، مؤكدا أن النية لم تكن المساسة بالمقدسات. الجدل أعاد تسليط الضوء على حدود حرية التعبير في الفن، حيث انقسمت الآراء بين من يرى أن الفيلم تجاوز الخطوط الحمراء ومن يعتبره تعبيرا فنيا مشروعا عن الواقع الاجتماعي، كما أثار تساؤلات حول دور الدولة في تمويل أعمال فنية مثيرة للجدل، خاصة أن الفيلم قد عرض سابقا دون أن يثير نفس الضجة. إليكم بعض لقطات من هذا الفيلم الذي أثار جدلا في تونس، ولكم حرية التعبير والتعليق. أنا حواء، مش انتي قلتي شيء كعبة تفاح مساني يا جماعة؟ عملت لي فازت بالكل نتاع الزعبين. ليه ما قلتلكش انتي؟ هو قال لي اجا امشي معايا كل تفاح باش تولي، ما قلتليش تولي عندك حاجات هذاك التفاحات باش تعمل لي هكايا وكل وما عملتلكش تزعبين. انا علاش باش نتزعبن عليه؟ قال له تزعبين. وانا ما عطيش يحبوا التفاح، ها؟ كاينه مرة بعد قديش ناكل كعبة بوصاع من دار الجيران. من شنيا هذيك اللي بحلى هوني كان تاكلش تفاح؟ ها؟ زيت اقلب الطاجن على فمها، تطلع على بناية لامها.